السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هعلمكم وصفة جميلة خالص، كيكة بالشوكولاتة بطريقة جميلة جدا، وهخلي الصوص بتاعها تقيل وزي الفل، وهتحبوها جدا جدا. ايه معانا مقادير؟ اهم حاجة قبل المقادير ان احنا نستخدم المكون الاساسي عندنا الخلاط. تمام. معانا مقادير ايه؟ معانا 2 كوب من الدقيق، معانا كوباية ونص لبن، معايا معلقة صغيرة فانيليا، معايا كوباية كاكاو، معايا كوباية سكر، معايا كوباية زيت، ومعايا 3 بيضات، ومعايا كيس البيكنج باودر، ومعايا رشة الملح والخل طبعا. بس يا جماعة أهم حاجة إن أنا استخدمت الطبقة دي كلها زي بعض. ليه؟ لأن المفروض الكوباية اللي أنت تستخدميها مع جميع المكونات، تستخدميها نفس الكوباية، تمام، عشان المقدار يطلع مظبوط. وجماعة كمان أنا عملت برضو فيديو قبل كده كيكة برضو بالشوكولاتة بمقدار تاني، ده مقدار غيره برضو. يا ريت تجربوا ده وده وتقولوا لي ايه اللي انتوا حبيتوه. الاتنين زي بعض وبيطلعوا مظبوطين وجمال جدا. يلا بقى نبتدي في الطريقة. معانا أول حاجة طبعا الخلاط، نبتدي نستخدمه كده. يلا عشان نعمل أول حاجة الصوص. تمام. معانا ايه أول حاجة؟ معايا كوباية ونص لبن أهو. بسم الله الرحمن الرحيم. اهو. معاكي ايه ندى تاني؟ معايا كوباية من الزيت اهو. معايا ايه كمان تاني؟ معايا السكر، ومعايا الكاكاو اهو، ومعايا كمان الفانيليا اهو. بس كده. يلا كده نضرب الحاجات الحلوة دي كلها مع بعض اهو في الخلاط كده، عشان ده هو الصوص بتاعنا. شايفين ازاي الطبقات حلوة فيه؟ هيكون لنا حتة صوص دلوقتي يجنن. ويلا كده يا حبايبي، بعد ما ضربته وخليته اهو قوام تقيل خالص، نبتدي كده نطلع ونقول بسم الله عشان اوريكم القوام. وهناخد كمان شويه للصوص اللي من فوق. معايا كوبايه كده اصب كده فيها. بصوا القوام تقيل ازاي، بسم الله ما شاء الله عليها اهو. بس كده دول انا هدخلهم يلا الفريزر او التلاجة من تحت عادي لغايه ما نخلص الكيكه بتاعتنا، عشان دي للتزيين. ويلا كده يا حبايبي، باقي المكون معانا اهو الصوص اللي احنا عملناه، ومعانا يلا 3 بيضات، وحط عليهم كمان شوية خل اهو، معلقتين كده او معلقة بسيطة كده خل اهو بس. يلا كده. والمكونات دي هدخلها يلا على باقي المكون او باقي الصوص بتاعنا، واديهم ضربة في الخلاط اهو. وبعد كده هحطهم وهضيفهم كمان في الطبق يلا، عشان اضيفهم مع الدقيق اهو كده. ويلا كده نبتدي ننخل الدقيق مع بعض. معانا كده اول كوباية اهو اهو، صلوا على النبي. ومعانا كده تاني كوباية ننخلها برضو كده. وما تنسوش ذرة الملح، احط كده ذرة الملح معاكم اهو. وديها يلا كده بالاسباتيولا قليبة كده، وابتدي يلا احط الصوص بتاعي. شايفين ازاي قوامه يجنن يا جماعة؟ جميل جدا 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 يا جماعة، وهتحبوه المقدار ده لأنه مقدار سهل جدا. ويلا كده يا جماعة للباقي الصوص التقيل اللي كان في الخلاط، أنا ضفت له على بق لبن كده شوية صغيرين، علشان بس ينزل باقي الصوص التقيل اللي معايا في الخلاط. بس كده. ويلا كده نضيف المكونات كلها مع بعض ونقلبهم. وكده كمان نسينا حاجة، نسينا باكل بيكنج باودر، احطه برضو هنا اهو. المفروض كنت حطيته في الدقيق بس مش مشكلة اهو. يلا كده نديهم كده قليبة اهو بالاسباتيولا كده اهو.
ناخد كده من الاطراف كده لجوه لغايه ما القوام بتاعنا يبقى مظبوط ويتشرب كل كميه الدقيق اللي معانا اهو. شايفين ازاي كده اهو. طبعا حاولوا ان انتوا تقلبوا بنفس الاتجاه كده اهو. بصوا يا جماعة كمان الصوص بتاعي تقيل، فأنا هضيف له كمان شوية لبن صغيرين أهو عشان يخفف بس ويعني لغاية ما يوصل لي القوام اللي أنا عايزاه بتاع الكيكة أهو كده كده بنفس الاتجاه يا جماعة كده أهو. هقلب لغاية ما أوصل للقوام المظبوط وأرجع لكم. شايفين يا جماعة كده أنا قلبته، وخلي بالكم إن كده مش كوباية ونص لبن، لأ دي كوبايتين لغاية ما وصلت للقوام ده. بصوا هو ده القوام المظبوط طبعا للكيكة الهشة. وطبعا كمان في حاجة أنا عايزة أقولها لكم، إن الكاكاو بتاعي أنا جايباه من النوع الثقيل، نوع غالي يعني، فهو بيشرب السوائل وبيرب، عشان كده أنا احتجت نص كوباية لبن تاني. فأنتوا شوفوا الكاكاو بتاعكم وشوفوا المقدار بتاعكم يعني على حسب الحاجة اللي انتوا هتعملوها. تمام. شايفين كده الصوص بتاعي بقى جميل ازاي اهو. بقى القوام بتاعه جميل جدا جدا. يلا كده نبتدي نحطه كده في القالب بتاعنا. انا هستخدم القالب ده الشكل ده لانه شكله جميل. هبتدي يلا كده انزل، وطبعا انا فتحت الفرن عشان تسخن عشان احطها في الفرن وارجع لكم اوريكم بقى الكيكه العسوله بتاعتنا دي، كيكه شوكولاته، وهتبقى الشكل بتاعها يجنن وبطريقه جميله خالص علمتها لكم. هي أجمل كيكة شوكولاتة ممكن تاكلوها في حياتكم، بجد جميلة جميلة جميلة. شايفين احنا في حتة مرتفعة عندنا هنا سنة، فأنا همسك كده بالسكينة بتاعتي واروح أسويها اهو. بالسكينة تمشي على السوا بتاع الصينية. بصوا اهو اهو اهو. شايفين ازاي انا مشيت على سوا الصينية بالظبط اهو. بصوا طلعت لوحدها اهو وخليتها مستوية. شايفين بصوا من جوا يا جماعة، لا في حتة تاني خالص بجد. ايه الخطوة اللي انا هعملها؟ معايا كوباية من اللبن، انا هسقيها يا جماعة باللبن. اللي عايز يضيف على اللبن معلقة كاكاو براحته. انا هضيف اللبن عليها كده بس عشان يعني يديها كده طراوة كده، يبقى مسقية كده باللبن بتبقى حلوة كده. تمام. وطبعا اهو يا جماعة شايفين ازاي شربت اللبن وكمان كانت دافية اهو. شايفين ازاي كمان بص القشطة بتاعت اللبن مش مشكلة برضو، دلوقتي هتاخدها كلها دلوقتي وهتبقى ان شاء الله زي العسل اهو. يلا انا هسيبها كده دقيقتين، بعد كده هاجي اقلبها معاكم واوريكم بقى الحركات. كده يا جماعة بعد ما سبتها اهو على حدود 10 دقايق كده شربت اللبن كله بتاعها وبقى زي الفل. بصوا ازاي شرب اللبن وحلوة. يلا كده نقلبوها كده في القالب بتاعنا. بسم الله ما شاء الله عليها اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. الله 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 اكبر. اللهم صل على النبي عليها. شايفين اللبن مكان ما زجناها تخليها طرية وزي الفل. ومتنسوش كمان صوص الشوكولاتة اللي عملناه، اياك تنسوه بقى لان ده احلى حاجة في يعني كيكة الشوكولاتة اساسا. تمام. يلا كده ننزل كده صوص الشوكولاتة كده عليها. شايفين ازاي تقيل. بصوا ازاي تقيل يا جماعة، تقيل لدرجة فظيعة فظيعة. بصوا تقلوا ازاي. احنا يلا كده ننزلوه كده اهو. هنزله كده على الكيكة اهو، ونفرشوه كده على وش الكيكة كلها اهو. الله اكبر. اللهم صل على النبي. بقى نفرشها كده، حاولي تفرشي كده الشوكولاتة كده في جميع الجناحات اهو اهو كده. حطي كده على الاطراف يا جماعة وهتلاقوا من فوق، وهتلاقوا كل الشوكولاتة اللي على الاطراف تنزل كده اهو. شايفين ازاي الشوكولاتة بقى جميلة ازاي وغطتها وتقلها يا جماعة خلاها في حتة تاني خالص. شايفين كده الحلويات والجمال. الله اكبر. خلينا كده يلا نتفرج على الجمال ده. بصوا الشوكولاتة ازاي غطيتها من كل النواحي. الله اكبر. هما حتى بصوا في النص حطيت برضو شوية في النص خليتها اتملت. شايفين
لا بقت في حتة تاني خالص. الله أكبر، اللهم صل على النبي. كيكة الشوكولاتة بطريقة جميلة خالص واقتصادية ورائعة جدا. تعالى كده اقطع لكم كده حتة، يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. اهو اهو، ممكن تميليها كده اهو، شايفين؟ بقت جميلة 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 خالص اهو. شايفين؟ شايفين ازاي السمك بتاعها حلو خالص اهو. بقت جميلة خالص. وطبعا بصوا اللبن مكان ما اتشربت في اللبن بقت في حتة تاني خالص اهو. بصوا سمكها، بصوا سمكها ازاي، بصوا اهو سمكها ازاي حلو. بصوا ازاي مكان ما شربت شوكولاتة. جميلة جدا جدا جدا. ولو عجبتكم الوصفة بتاعتي ما تنسوش تعملوا لي اللايك والسبسكرايب على القناة لو عجبتكم الوصفة بتاعتي. السلام عليكم.